في أوضة باسمك بس ما في أي مؤتمر. بس sorry لحظة ما فهمت، إذا في أوضة محجوزة باسمي كيف يعني ما في مؤتمر؟ ساعتها ما فهمت شو إلها معنى إني أكون هون. ما بتعرفي، يمكن يكون في إلها معنى. لا ما بصدق. هلا أنت عملت كل هيدا الشيء كرمال إجي لهون؟ بس مش لوحدي، رفيقتك ساعدتني. سارة، بتشوف سارة حسابها عندك. ما كان عندي حل تاني، بس اعترفي فكرة حلوة. حلوة بالنسبة إلك، بس بالنسبة إلي أبداً منا حلوة. بعدين ما فهمت أنت شو اللي أكد لك إني رح إجي يعني؟ جربت حظك. monsieur please بتطلب لي تاكسي؟ Sorry، نحن ما بنقدر نطلب لك تاكسي. فيك أنت تطلبي تاكسي إذا بدك. Okay merci.